الميك اب الزياده للبنت ما ينفعش، وبيتنبه عليها ان هي ما تجيش بعد كده بالمنظر ده. شويه حاجات ما ينفعش تعملها جوه الحرم الجامعي للبنات وللولاد. عمر احمد بيقول لك ايه؟ لا ركز معايا كده في الكلمتين دول عشان دي ممكن يا تتحبس يا تتفصل. اول حاجه، ما ينفعش ان انت تتخانق جوه الحرم الجامعي مهما كان السبب، غلطان مش غلطان كده كده هتتساووا انتوا الاثنين في الاخر. فما ينفعش ان انت تعمل اي مشكله جوه الحرم الجامعي. عايز افهمك ان انت جوه نظام صعب لابعد ما تتخيل، والقوانين بتاعته مع الشرطه على طول عشان بس تبقى فاهم. مفيش هزار جوه، ممكن مستقبلك يضيع في حاجه بسيطه خالص. فمهما كان السبب ما ينفعش ان انت تتخانق جوه. اي حاجه تحصل معاك ليك حد تقدر تروح تتكلم معاه جوه وهيجيب لك حقك. بره الحرم الجامعي من اللي انت عايزه. تاني حاجه، الملابس المقطعة والشفافة والفيزون والكروكس والشبشب والكلام ده ممنوع للبنات وللولاد. عايز اقول لك ان هي وصلت بيهم المرحلة في جامعات معينة الميك اب الزيادة للبنت ما ينفعش، وبيتنبه عليها ان هي ما تجيش بعد كده بالمنظر ده، ولو حصل ممكن تتعرض لفصل او تنبيه او اي اجراء قانوني عشان بس تبقي فاهمة. حاجات هشك بشك ما ينفعش. ولو في حاجة قدامك ظهرت من النوعيات دي فبتبقى الجامعة زي ما تقول كده ايه ممشينها شويه. بس لو اتشد الموضوع في ناس كتير هتزعل. انا بعرفك عشان بس تبقى فاهم اللي ليك واللي عليك. طول ما انت جوه السور بتاع الحرم الجامعي ده ايا كان حصل ايه معاك حقك بيرجع عادي، مفيش اي مشكله. بس ما تروحش تجيبه انت. السجاير لو على السكه والدغري ممنوعه جوه، ما ينفعش جوه السور بتاع الحرم الجامعي. لو ده بيحصل فلو هنقول بيسيبوك بمزاجهم، لو حابين يضيقوها في ناس كتير زي ما قلنا هتزعل. انا عايزك بس تستوعب ان احنا مش في مدرسه، يعني مش هتروح للاخصائي الاجتماعي لو حصل معاك اي حاجه وهيروح يعمل لك استدعاء ولي امر. لا مفيش الكلام ده. انت بقيت شخص كبير وعاقل وناضج وفاهم ان مفيش حاجه اسمها ولي امر. هتتفصل على طول، ما فيهاش هزار. ركز كده واهدى وامسك العقل عشان ما تبصش الدنيا معاه. لو اتشكلت مع معيدين جوه او مع دكاتره، لو حد حطك في دماغه وسقطك ايا كان ايه السبب، مش هتعرف تاخد معاه لا حق ولا باطل. فمشيها بالحب، ما فيهاش عافيه ولا دراع. مش مدرس هو هتستناه بره وتفسله العجل بتاعه وهيخاف منك وبعد كده خلاص يديك النهايه في اعمال السنه. لا يا حبيبي مفيش الكلام ده. انت لو مجرد بس جالك تفكير كده ان انت تضر حد جوه الحرم الجامعي او بره من الناس اللي هي الاساتذه بتاعه الجامعه، انت بص ممكن ما تشوفش نور الشمس ده تاني. عشان بس تبقى فاهم، فما فيهاش هزار. الحاجات دي ليهم حصانه من الاخر. انا عرفتك، فخد بالك ما ترازيش حد جوه ومشيها بالحب مع الناس عشان لو عايزين يرازوك هيرازوك وهيخلوك تحول من الكليه خالص. ما ينفعش تشغل مهرجانات واغاني جوه خالص. ده مكان ليه حرمته جوه الحرم الجامعي. الولد والبنت خدوا بالكم، المواضيع دي حساسه، ما ينفعش تتجاوز جوه خالص. كذلك بينطبق الكلام ده للناس اللي هي في المدينه الجامعيه، واي حاجه بتسري على المدينه الجامعيه بتسري على الجامعه. كله تبع بعض عشان بس تبقى فاهم. ان شاء الله قربنا نوصل ل 100,000، وباذن واحد احد لو وصلنا ل 100,000 قبل نهايه السنه دي في 100 وجبه هتتوزع للناس في الشارع. وعايز تفطر خش ابعت لي على الانستا، برد على كل الناس وكل الاكونتات بتاعتي هتلاقيها في البايو.